اي جابوا خبر. يابا احنا بلوتنا هون ولا ردنا نحكي، بس نشدنا حيدر بالقاع. لا. بعدين هاي مو اول مرة، هاي هسه احنا صرنا بين بيت وبيت. هاي بكل يومين والثالث العصر يضربونا هاونات. ليش؟ مأساة مأساة، حتى عند طفل بيه سكر هسه صاعد عندنا سكر نايم بالفراش. وبنات يعني دا اقول له يعني دا اغطيه هنا كذا. ماشي. اي غير هسه كان وينها؟ غير شوف. احنا نريد خروج امريكا من العراق. نريد خروج امريكا من العراق. نريد خروج امريكا من العراق، ما خلت ولد منطقة امنه ويفرهدون بها الاولاد يطبون عليهم بالليل، واخذوا اولادنا كلهم واخذوها. البلدي مال بصيده.